في خطوة ستعد من الأكبر في مسيرتها الإعلامية، قنوات بي إن سبورتس تعلن عن سلسلة تغييرات جذرية في هيكلها التقني والإداري. وبحسب مصادر إعلامية متطابقة، فقد قررت قنوات بي إن سبورت القطرية بشكل مفاجئ الاستغناء على خدمات مجموعة من العاملين والمعلقين في القنوات البنفسجية، ومن بينهم المعلق الجزائري حفيظ دراجي والمقدم الليبي مهند الجالي، الذي يعد من الوجوه المتألقة الشابة في تقديم المباريات والأخبار. بالإضافة، قررت القناة الاستغناء على المحلل التونسي الشهير طارق دياب، الذي رافق القناة القطرية منذ بدايتها. وأكدت تقارير أن رحيل دراجي يأتي نتيجة بلوغه سن التقاعد المعتمد داخل المؤسسة، وذلك في إطار السياسة الداخلية الصارمة التي تنتهجها القناة فيما يتعلق بالإحالة على التقاعد. ويعتبر حفيظ دراجي من أبرز الأصوات في الساحة الرياضية العربية، حيث أثار الكثير من الجدل بتعليقه في مرات عديدة.